اش اخباركم؟ سمحوا لي تعطلت عليكم باش ندير لا فيديو الثاني. المهم كانوا عندي شي ظروف خاصه هادشي علاش ما درتوش. ان شاء الله دابا غندير لا سويت ديال لي زوند او بيان لا سويت ديال لي كيسيون اللي ممكن يتحطوا لكم في الناسيونال. في الفيديو اللي فات درنا لي ديفينيسيون اللي خاصكم تفهموهم وتحفظوهم. درنا لي تيب ديال لي زوند، درنا لي كارactéristiques ديال لوند بيريوديك، درنا l'élongation d'un point en fonction de la source et l'élongation de la source en fonction d'un point. Et ensuite درنا la vibration de deux points. كيفاش نعرفوا بان هاد les deux points ils vibrent en phase ou bien en opposition de phase. La septième des choses درنا كاع لي كا بوسيبل اللي ممكن يتحطوا لكم باش تكالكولي ولا باش تحسبوا لا فيتيس دو بروباغاسيون. صافي متفقين؟ درنا عليه 5. دونك دابا في هاد لا فيديو اول حاجه غنديرها هي الكالكول ديال لو روتار تمبوريل طو. غندير جوج ديال لي كا او بيان جوج ديال لي كيسيون كي سون ديفيرون. اول حاجه غنشوفوا مثلا عطاونا هاد جوج ديال الرسومات، جوج عطاونا هاد الديفورماسيون الاولى فواحد لانستون تي 1 وهادي فواحد لانستون تي 2. قال لك حسب ليا طو. حنا كنعرفوا بان طو اولا لو روتار تمبوريل شنو هو هي لا دوري لي تراس ما بين جوج ديال لي ديفورماسيون اولا بلوتو ما بين جوج ديال لي زانستون. بحال مثلا هنايا طو غتكون ما بين هاد لا ديفورماسيون الاولى اي لا ديفورماسيون الثانيه، دونك ما بين تي 2 اي تي 1. دونك طو شنو غتساوي لينا هنا هي تي 2 موان تي 1 نورمالمون. ولكن الا جيتو تشوفوا غتلقاو بانه ما عطيناش لي فالور ديال تي 1 اي تي 2. دونك اش كنديروا؟ كنحاولوا نفكروا في حاجه اخرى. الا فكرنا اننا نحسبوا اون فونكسيون دو فيتاس، كنعرفوا بان لا فيتاس اولا لا فيتاس لا سيليريتي كتساوي دي سور دلتا تي او بيان دي سور طو. دونك طو غتساوي هي دي سور سور في ولا سور سي. دونك هنا ما عندنا والو غير رسومات اي لا سنسيبيليتي هوريزونتال. دونك حنا اش كنمشيو نديرو؟ كنمشيو نشوفو هاد لا سنسيبيليتي هوريزونتال، نشوفوها واش اون فونكسيون دو طون او بيان اون فونكسيون دو ديستانس. نمشيو نشوفو عندنا هنا 2 ميكرو سكوند، والسكوند لا ياش كيدل على لو طون. دونك هنا لا سنسيبيليتي هوريزونتال سي اون فونكسيون دو طون. دونك هنا شنو ممكن نجبدو؟ نقدروا نجبدو لا دوري اولا بلوتو نقدروا نجبدو لو روتار تمبوريل. دونك قالوا لنا بان شاك ديفيزيون فيها 2 ميكرو سكوند. شنو هي ميكرو سكوند؟ هي 10 لا بويسانس موان 6 سكوند. دونك نقدروا ناخذوا من هنا حتى لهنا او بيان من هنا حتى لهنا، سي لا ميم شوز. دونك نختاروا السهل، نمشيو من هنا مثلا حتى لهنا. دونك حسبوا شحال من ديفيزيون عندنا: 1 2 3 4 5 6 7. دونك طو شنو كتساوي؟ هي 7 فوا 2. دونك حنا كنعرفوا بان طو كتساوي هي اكس فوا اس اش. شنو هي اكس؟ هي نومبر دو ديفيزيون. وشحال عندنا من ديفيزيون هنا؟ قلنا 1 2 3 4 5 6 et 7. دونك هي 7 فوا اس اش. و la sensibilité horizontale شحال هي 2 microsecondes. donc fois 2 fois 10 à la puissance 6 et on fait le calcul. غتكون عندنا هي 14 fois 10 à la puissance moins 6 secondes. صافي متفقين؟ دونك هذا شي حاجه اللي هي بسيطه وسهله اللي ممكن تعطى لكم. تاني كا خديتو من واحد الناسيونال نورمالمون نعطيو البترول، انا درت له هنا عندنا واحد ليميتور ديال واحد لوند مثلا، غادي يمشي لواحد لو ريسيبتور 1 اي ان ريسيبتور 2. هنا ان ميليو اللي فيه لي فلير، وهنا كاين فلو. في ناسيونال عطاو البترول. المهم سي لا ميم شوز. اول حاجه خاصنا نردوا ليها البال، هنا عندنا دي ميليو كي سون ديفير. دونك واش لا فيتيس غتكون لا ميم؟ لا، لا فيتيس ديبون دو ميليو او بيان لا فيتيس كتبدل من الميليو الاخر.
دونك نقيدو عندنا واحد الحاجه اللي خاصكم ضروري تعرفوها. كنعرفوا بان لا فيتيس دان غاز inférieure à la vitesse d'un liquide inférieure à la vitesse d'un solide. دونك شكون اللي كتكون عنده الفيتاس الكبيره هو لو سوليد، شكون اللي كتكون عنده لا فيتاس القليله هو لو غاز. دونك هنا شنو عندنا لير اي لو سي ليكيد و لير سي ان غاز. دونك نقارنوا ما بين الغاز اي لو ليكيد. متفقين؟ دونك هنا عندنا في ديال الغاز اللي هو لير انفيريور ا في ديال لو ليكيد اللي هو لو. صافي متفقين؟ واخا نفهموها بواحد المفهوم اخر، هذه طريقه نفهموها بواحد المفهوم اخر. كيقول لك كنعرفوا بان لا فيتيس اي لوغمونت اون فونكسيون دو لا دونسيتي. شنو هي لا دونسيتي؟ هي الكثافه. هي دابا مثلا لا شدينا قارنا ليغ ولو، لو il est plus dense que l'air، ثقيل على ليغ. متفقين؟ دونك كل ما كانت لا دونسيتي كبيره كل ما كانت لا فيتيس دو بروباغاسيون في هذاك لو ميليو كبيره. دونك دي كتكون طالعه حتى لا فيتيس او لا سيليريتي كتكون طالعه. متفقين؟ دونك انايا عطيتكم هادو غير باش تقيدوهم عندكم باش تخدموا بهم في لي زيكزارسيس ولا في لي ناسيونال ان شاء الله. دونك هنا لا كيسيون ديالنا هي قالك مونطري كو طو ايغال ال فاكتور 1 sur v de l'air moins 1 sur v de l'eau. دونك حنا نورمالمون طو كنعرفوها شنو كتساوي هي تي الاولى ناقص تي الثانيه. حنا ما عرفناش واش غنديرو تي ديال لو ناقص تي ديال لير او بيان تي ديال لير ناقص تي ديال لو. حنا كنعرفوا بان طو كتكون سوبيريور ا زيرو، دونك خاصنا نديرو الكبير ناقص الصغير. دونك شنو غندير؟ قلنا بان لا فيتيس de l'air inférieure à la vitesse de l'eau. دونك الا كانت هذه صغر من هذه اش كتعني؟ كتعني بان t de t de l'air supérieur à t de l'eau. واخا باش تفهموا اكثر، انت او انت كنتي كتحرك في الارض عادي، كنتي غادي لشي بلاصه، واش نفس لا فيتيس غادي تمشي بها مني غتكون غادي في وسط الماء؟ الماء كيقدر يجرك، كيتقلك، دونك كتستغرق واحد الوقت كبر. دونك هنا لا فيتيس دو لو كبيره ما غتستغرقش وقت كبير. متفقين؟ واش فهمتوني شنو بغيت نقول؟ دونك هنا الا كانت في تي دو لير كبر من تي دو لو دونك غنستعملو تي دو لير ناقص تي دو لو. متفقين؟ علاش؟ حيت هادي سوبيريور على هادي، دونك عطينا واحد لا فالور كي بوزيتيف. متفقين حد هنايا؟ دونك تي دو لير شنو كتساوي لينا بعد قبل؟ كنعرفوا بان في دو لير كتساوي دي sur t de l'air. علاش درت t de l'air؟ هي t de l'air moins t0، t0 اعتبرناها هي 0 et v de l'eau égale d sur t de l'eau. ياك الا جبت من هنا t de l'air تعطيني هي t sur vr، وهنا تعطيني t ديال l'eau sur d sur v. اش غندير؟ غنمشي نغومبلاسيهم هنا. شنو غيعطيونا؟ تي دو لير هي دي سور في ار موان دي سور في او. علاش درت دي لا ميم شوز؟ حيت من لا ديستانس من هنا حتى لهنا راه سي لا ميم شوز. دونك هي دي نعمل بالدي، الا حيت هنا دي غتبقى 1 سور في ار وهنا غتبقى 1 سور في او. المهم هنا سماوها ال راه سي لا ميم شوز، دونك هنا هادي راه هي ال.
اسبيرون تكونوا فهمتوا هادشي متفقين. هادو حطوها في واحد ناسيونال ديال صحاب ديال بيسي. تاسع حاجه اللي بغيتكم تعرفوها اللي هو ان ميليو ديسبيرسيف. بزاف ديال الناس اللي كيخربقهم هاد لو ميليو ديسبيرسيف هو شي حاجه اللي هي بسيطه بزاف. شنو كيعطيوكم في التمرين؟ في الاول كتكونوا خدامين في واحد لابارتي 1 كتخدموا عادي كتجبدوا لا فيتيس ايتترا بواحد لا فريكونس. من موراها كيجيو كيبدلوا لكم لا فريكونس بيان سور يبدلوا حتى لا لونغور دوند وكيقول لك حسب لي لا فيتيس. الا تبدلات لا فيتيس كنقولوا بانه سي ان ميليو ديسبيرسيف. الا ما تبدلاش لا فيتيس بقات لا ميم بالنسبه للبارتي الاولى دونك كنقولوا هذا سي ان ميليو نون ديسبيرسيف. دونك سي كوا ان ميليو ديسبيرسيف؟ هو اللي كتكون عندنا لا فريكونس لا فيتيس ديبون دو لا فريكونس. دونك شنو كتبت هنا؟ هنا كانت عندنا واحد لا فريكونس في الاول عطاتنا واحد لا فيتيس من موراها جينا بدلنا لا فريكونس درنا ان بريم. متفقين؟ عطاتنا واحد لا فيتيس اخرى ديفيرونت على هاد لا فيتيس الاولى. دونك هنا كنقولوا سي ان ميليو ديسبيرسيف. جينيرالمون لو سي ان ميليو ديسبيرسيف اي لير سي ان ميليو نون ديسبيرسيف. دونك هنا ملي كيقول لك هذا واش ان ميليو ديسبيرسيف او نون اي جوستيفيي انت كتجوستيفي ليه بالحساب اللي حسبتي به لا فيتيس كتقولها بانها لا ديفيرونت دو في الا كان ميليو ديسبيرسيف. Donc, le milieu c'est un milieu dispersif car la vitesse dépend de la fréquence. متفقين؟ دونك الا تبدلات لا فريكونس حتى لا فيتيس كتبدل. دونك الا تبدلات لا فريكونس وتبدل من موراها تبدلات لا فيتيس دونك كنقولوا هذا سي ان ميليو ديسبيرسيف. متفقين؟ من موراها نمشيو لواحد لو فينومين اخر اللي هو لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك لحد الان حنا باقين في لي دو بروميير لوسون اللي هما لي زوند ميكانيك بروغريسيف اي لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. متفقين؟ دونك هنا غنديرو لو فينومين دو ديفراكسيون باقين خدامين في لي زوند الميكانيك بروغريسيف. هنا عندنا دي زوند نعتبروهم مثلا ديال البحر ياك. قال لك في لا كيستيون donner la condition pour que ce phénomène puisse se réaliser. بعدا شنو هو un phénomène de diffraction؟ كيكونوا جايين واحد لي زوند كيكون جاي دي زوند جايين كيجيو كيلقاو واحد لوبستاكل قدامهم. كيلقاو مثلا نعتبروا مثلا هادو موجات ديال البحر جاو لقاو واحد الصخره هنا واحد الصخره هنا وما بيناتهم واحد لافونت. واش مني غيعبروا هاد لافونت واش غيبقاو هما نفسهم ولا غيتحول ليهم الشكل؟ باش غنعرفوها كنجيو كنقارنوا هاد ا مع لاندا. الا كانت عندنا ا supérieur الا كانت ا inférieur ou égal à لاندا راه كيطرى لينا لو فينومين دو ديفراكسيون. ولكن الا كانت عندنا ا supérieur strictement à لاندا ما كتراش لينا لا ديفراكسيون. supposons que هنا عندنا ا inférieur ou égal à لاندا شنو غيوقع لهذا؟ غيولي سيركولير ندير بحال هكا. واحد الحاجه اللي مهمه كتبوها بالستيلو احمر باش تعقلوا عليها. ملي كتراينا لو فينومين دو ديفراكسيون حتى حاجه ما كتبدل بيسكو حنا باقيين في لو ميم ميليو حتى وعندنا لا ميم اوند. دونك حتى حاجه ما كتبدل ني لا فيتيس ني la longueur d'onde ni la fréquence ni rien du tout الا هما بدلوا لا فريكونس بيان سور في شي تيب اخر. متفقين؟ دونك هنا كيجيو كيقول لك حسب لي لا فيتيس ديال لوند ديفراكتي. هنا كتجي كتقول لي لا puisqu'on a le phénomène de diffraction, rien ne change, ni la vitesse, ni la longueur d'onde, ni la fréquence, ni rien du tout. Donc la vitesse reste la même. V égale à كذا وكذا على حسب التمرين. صافي متفقين؟
Donc شنو هي la condition pour que ce phénomène puisse se réaliser هي ان a خاصها تكون inférieur ou égal. بزاف ديال الكلام كينساو هاد égal. Donc soit تكون a inférieur strictement à lambda soit تكون a كتساوي lambda. متفقين؟ دونك الا كانت inférieur strictement à lambda كيوقع هاد لو فينومين، الا كانت égal à lambda راه كيوقع هاد لو فينومين. Le deuxième cas فهادشي هو اللي شرحت لكم نيت، اللي قلت لكم calculer la vitesse de propagation de l'onde diffractée. دونك قلنا بان ميم سي انها كديفراكتا وكيتبدل ليها الشكل ديالها راه حتى حاجه ما كتبدل. صافي la vitesse reste la même. دونك في غتساوي هذيك الحاجه اللي لقيناها متر بار سكوند. متفقين؟ هاد الحاجه الاخرى نسيتها، نورمالمون كان خاصني نقولها قبل ما ندخل لو فينومين دو ديفراكسيون كي سا نونبيش. كيقولك لو سانس دو موفمون حطوها في ناسيونال بي سي، حطوها مره واحده وبزاف تلامذ غلطوا فيها. دونك كيقولك لو سانس دو موفمون دان بوين كون لوند ايت اريفي. دونك مثلا هنا قال لك عطيني لو سانس دو موفمون ديال هاد لو بوين ام ملي وصلت ليها لوند، واش غيكون vers le haut ou bien vers le bas. اول حاجه كنديروها كنحاولوا اننا نقارنوها مع لا سورس، كنحاولوا نقارنوا لا فيبراسيون ديالها est-ce qu'elles sont en phase ou bien en opposition de phase. دونك كيف ما تعلمنا اننا نشوفوا لا فيبراسيون او لا كومباريزون ديال دو بوين، لا ميم شوز غنديرو اس ام من هنا حتى لهنا. دونك اس ام divisé par lambda. شحال عطاونا اس ام؟ هي 140 ولاندا هي 70. غتعطينا 14/7 هي 2 و 2 appartient à n étoiles. Donc ils sont en phase. vibre en phase. Il a كانوا en phase donc le mouvement ديال M qui ياخد le mouvement ديال la source S. donc هنا نمشيو la source S. normalement كيفاش داير le mouvement ديالها؟ donc il est vers le bas. علاش vers le bas؟ donc غير باش ما تلفوش بزاف سيروا la source. الا كانت هذه طالعه بحال هكا عرفوا راه vers le bas. donc اللي قبل منها كنشوف. متفقين؟ donc le point M prend le mouvement MVT, le mouvement de S. Donc, son mouvement est vers le bas. Au cas où, مثلا نحسبنا SM sur lambda عطاتنا en opposition de phase. شنو كتعني en opposition de phase؟ انهم متعاكسين. دونك مثلا خرجنا هنا 0.5 ودونك باش غنعرفوا لو موفمون ديال ام غنمشيو نشوفوا لو موفمون ديال اس. الا كان vers le bas دونك ام سي vers le haut، الا كان هذا vers le haut دونك هذا سي vers le bas. ils sont en opposition de phase، راهم متعاكسين. صافي متفقين؟ Donc pour l'instant, ça dit les deux premiers leçons les ondes mécaniques progressives et les ondes mécaniques progressives périodiques. J'ai essayé de نجمع لكم كاع les questions possibles انهم يكونوا في les nationales. plutôt انا جمعتهم لكم غير من les nationales نيت. خديت شي وحدين من بي سي، شي وحدين من اس في من سيانس مات اي شي وحدين من اس في تي وسورتو خديتهم من بي سي. اسبيرون انكم تكونوا فهمتوا مزيان. المهم الا ما فهمتوش شي حاجه سوا فو مو كونتاكتي في مون نيميرو في واتساب، سينو في لي كومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم. دونك دابا غندخلوا لا ترويزيام لوسون في اللوند اللي هي الاخرى اللي هما لي زوند لومينوز. اول حاجه نورمالمون خاصنا نعرفوا شنو هي لا لوميير، شنو هي اوند لومينوز. نورمالمون العلماء في الاول شنو داروا؟ بغاو يعرفوا شنو هو الشكل ديال هاد لا لوميير، ولا بلوتو بغاو يعرفوا شنو هي لا لوميير، شنو عباره عن شنو.
جاو خداو واحد لو غيون ياك، وداروه على واحد لافونت، شدو مثلا بحال شي ورقه وداروا وسط منها شي تقيبه ان ترو، ولا que ce soit un trou qui est circulaire ou bien un trou qui est vertical ou bien horizontal، وداروا عليه هذاك الليزر وشافوا في ليكران كيفاش شنو كيعطينا نورمالمون لوجيكمون. الا صيفط انا لو غيون فحال هكا راه غيعطينا ان بوين، هما عكس ذلك لقاوه داير سو فورم دي تاش بحال هكا. دونك هنا عندنا لا فونت كي فيرتيكال عطاتنا دي تاش كي اوريزونتال. دونك منين يعطيونا لا فونت فيرتيكال عرفوا بان لي تاش غيكونوا اوريزونتال، وإلا عطاوهم لينا اوريزونتال عرفوا بان لي تاش غيكونوا فيرتيكال، وإلا عطاونا سو فورم دان ترو زعما دايرين حتى هادو غيكون الا كانوا سيركولير حتى لي تاش غيكونوا سيركولير. صافي متفقين؟ فهمتوا حدي الان؟ دونك هنا اللي كيهمنا في هذا الشيء كامل ان جينا درنا واحد لو غيون، هذا واحد لازر مثلا، بيان سور حتى هو راه عنده لاندا ياك، صيفطناه في واحد لا فونت عندها لا لارجور ديالها هي متفقين؟ دونك جينا لواحد ليكران باش اننا نعرفوا كيفاش دايره هذيك لا لوميير، لقيناها عباره عن دي تاش كي سون لومينو بيان سور، وكاينه واحد لا تاش وسطانيه كنسميوها لا تاش سنترال حيت هي الوسطانيه، عندها واحد لا لارجور ال، ومن هنا حتى ليكران المهم نديرها من هنا نسميوها لا ديستانس دي ما بين ليكران اي لا فونت. متفقين؟ دونك اسبيرون انكم تكونوا فهمتوا بعدا شنو هو لو فينومين دو ديفراكسيون هنايا. دونك في لا دوزيام كيسيون لا دوزيام بروبوزيسيون اللي درتها قلت لكم شنو هي لا كونديسيون que doit satisfaire la largeur A de la fente pour que ce phénomène se produise. قبيله في لي زوند ميكانيك بروغريسيف قلنا بان خاصها تكون عندنا ا انفيريور او ايغال ا لاندا باش انه يتحقق لنا هاد لو فينومين دو ديفراكسيون. باغ كونط هنا خاصها تكون عندنا ا ما بين 100 دونك قلنا بان ا خاصها تكون محصوره ما بين 10 لاندا اي 100 لاندا. دونك في اللومينوز ملي تكونوا خدامين في الفينومين دو ديفراكسيون عرفوا بان لا كونديسيون باش ان هاد لو فينومين يتحقق لينا خاص ا تكون محصوره ما بين 10 لاندا اي 100 لاندا. متفقين؟ ثالث حاجه كيقول لك عطيني لا ريلاسيون entre θ l'écart angulaire lambda longueur d'onde et a la largeur de la fente. اول حاجه نعرفوا شنو هو بعدا l'écart angulaire، شنو هي لامدا، شنو هي a etc. نرجعوا لهذا الشكل ديالنا l'écart angulaire كنجيو نشوفوا لو سونتر ديال هاد ال ها هو النص ديالها. l'écart angulaire هو هذا، هي هاد الزاويه اللي كاينه ما بين نعتبروا هاد دي وهاد ليبوتينوس. متفقين؟ دونك الا لاحظتوا معايا هنايا اش عندنا زاويه قائمه. دونك شنو كيمثل لي نعتبر نخدموا بلا طونجونت تيتا. طونجونت تيتا هو المقابل. شنو هو المقابل؟ هو هذا اللي كاين هنايا، وهذا شنو هو هاد ال. دونك من هنا حتى لهنا هي ال سور 2، من هنا حتى لهنا هي ال سور 2. دونك هي ال سور 2 سور لادجاسون. شنو هو لادجاسون؟
هو هذا، ولا جيت درت لا بروجيكسيون راه هو دي. دونك هي ال سور دو تي. تيتا est très petite. Donc tangente de θ تقريبا كتساوي θ كتساوي ال سور دو تي. باردون، هذه ديال هاد لا كيستيون، جو ميكسكوز. دونك هذه هنا قال لك ما بين تيتا اي لاندا اي دونك ديريكتومون كنجيو نكتبوا لا ريلاسيون اللي كيعطيونا في الكور ان تيتا كتساوي لاندا سور صافي متفقين. لا كاتريام كيستيون قالك لا ريلاسيون انتر تيتا ال اي دي. دونك راه ديجا درتها، راه هي هادي غير تعاودوا هنا. دونك تعطينا هي طونجونت تيتا ايغال ال سور دو تي. عفاكم حاولوا انكم تكتبوا لهم لا ديمونستراسيون باش ما يعرفوكمش انكم غير حافظين، ولكن الا كتبتوهم ديريكتومون راه ماشي مشكل. متفقين. دونك في لي زوند لومينوز درنا 4 الحوايج. درنا فهمنا شنو هو لو فينومين دو ديفراكسيون، عرفنا شنو هي لا كونديسيون باش ان هاد لو فينومين يتحقق لينا، عرفنا لا ريلاسيون ما بين تيتا لاندا اي وعرفنا لا ريلاسيون ما بين تيتا اي ال اي دي. خامس حاجه نعرفوا لا ريلاسيون كي لي ال دي اي دونك حنا شنو لقينا في لي كيسيون بريسيدون؟ لقينا بان تيتا ايغال ال سور اي tangente تيتا ايغال ال سور دو تي اللي كتساوي تقريبا تيتا، ياك؟ بيسكو تيتا كتساوي ال سور دو دي اي تيتا ايغال لاندا سور دونك لاندا سور ايغال ال سور دو تي. متفقين؟ دونك الا بغيت مثلا نجبد لاندا راه هادي غطلع الفوق غتولي عندنا هي لاندا ايغال ال سور دو تي. مثلا الا بغيت دي هادي غطلع الفوق، مثلا بغيت دي غتولي عندنا هي دي هادي غطلع الفوق وهادي غطلع هنا، دونك غتولي هي دي ايغال ال سور دو لاندا. دونك بزاف د الحوايج كنقدروا نجبدوهم من هنا. La sixième des choses قال لك comment varie la largeur de la tâche centrale L avec A. دونك قال لك A و L كيفاش دايرين، واش ملي كتكون A غادا وكتطلع مثلا درت لا فالور ديال A هي 2 نانومتر و L لقيناها هي 3 او 6 نانومتر مثلا، واش الا بدلت لا فالور ديال ا كبرتها واش ال حتى هي غتكبر ولا غتنزل؟ دونك كومون il varie، واش en opposition de phase ولا en phase. شوفوا غير لاحظوا معايا هنايا ا و ال كاينه الفوق و ا كاينه لتحت، دونك متعاكسين. دونك الا كانت ا طالعه ال غتكون نازله. متفقين؟ والعكس صحيح. دونك ils sont en opposition de phase. سابع حاجة قال لك comment varie la largeur de la tâche centrale L avec lambda. دونك قال لك L و لامدا كيفاش دايرين. دونك ديما نخدموا بلا ميم ريلاسيون، ديما نحاولوا نخدموا بلا ريلاسيون اللي كتربط ما بيناتهم. متفقين؟ دونك L و لامدا فين كاينين؟ بجوجهم كاينين الفوق، دونك بجوجهم يا اما غيكونوا طالعين يا اما نازلين بجوج. دونك الا كانت لامدا طالعه راه ال حتى هي طالعه. متفقين؟ دونك ils sont en face. متفقين؟ دونك هذه بزاف المرات كيعطيوها اولا بلوتو
كيعطيو دي طاش، مثلا لاطاش الاولى نسميوها L1، وكيعطيوك مثلا لاطاش الثانيه صغر منها ولا كبر منها L2، وكيعطيوك لاندا ولا كيعطيوك A كتساوي واحد لا فالور A1 و A2 كتساوي واحد لا فالور وحده اخرى. كيقول لك A1 معاش غتكون و A2 معاش غتكون، بيسكو حنا قلنا الا كانت كبيره غتكون صغيره. دونك الا كانت هذه نفترض بانها هي 2 نانومتر وهذه 3 نانومتر، هذه كبيره وهذه صغيره. مثلا 2 نانومتر صغيره، دونك غتمشي مع الكبيره. فين هي الكبيره؟ هي هذه. 3 نانومتر كبيره، دونك غتمشي مع الصغيره. متفقين؟ 8 la huitième question قالك en utilisant la courbe suivante calculer lambda. دونك شوفوا هادو خدوها قاعده من عندي. une fois تبان لكم كورب لينيير ou bien حتى كورب افين، عرفوا سورمون انكم غتخدموا بالاكسبرسيون ماتيماتيك ديالها. كنعرفوا بان لا كورب لينيير elle s'écrit sous la forme y égale ax. شنو هي y؟ هي تيتا. شنو هي اكس؟ هي 1 سور ا. في الفيزيك ما كنبقاوش كاتبين حيت عندنا بزاف د الحوايج كنسميو نسميو هكا كوفيسيون ديريكتور. متفقين؟ دونك اشنو كنديرو؟ كنمشيو لشي ان بو د بابي، شي ورقه الوساخ لا برويون، كنكتبو فيهم لي ريلاسيون بثلاثه اللي عندنا. انا نكتبهم هنايا بالقلم، نكتبهم بالاخضر حسن. عندنا تيتا كتساوي لامدا سور ا، وعندنا تيتا كتساوي L sur 2T، وعندنا لامدا sur A égale L sur 2T. دونك هادو هما الغولاسيون الثلاثه اللي عندنا في هذا الدرس اولا بليتو اللي عندنا في هاد لابارتي. متفقين؟ اش كنديروا؟ كنحاولوا اننا نربطوا ما بيناتهم. هنا عندنا تيتا en fonction de A وقال لك كالكولي لامدا. دونك الا بغيت شي حاجه اللي فيها تيتا وفيها لامدا وفيها A بلا مشاكل، فين هي اللي فيها تيتا و A و لامدا؟ هذه لا، هذه فيها ال و دي و تيتا، ما فيهاش ما فيهاش لامدا. هذه ما فيهاش تيتا، بقات لينا هذه فيها تيتا ولامدا و دونك هذه وهذه فحال فحال. دونك باغ انالوجي الا جديت هذه وفرقتها تعطينا هي ك فوا 1 سور ا. دونك هي بلوتو لامدا فوا 1 سور ا. دونك الا قارنت هذه مع هذه اش كيبان لك؟ بان ك كتساوي لامدا. دونك باغ انالوجي ك ايغال لامدا. وكيفاش كنجبدو هاد لو كوفيسيون ديريكتور؟ بدو بوين من لا كورب اللي هي دلتا تيتا سور دلتا 1 سور ا. ناخدو مثلا هاد لو بوين، ناخدو الزيرو، دونك تعطينا هنا 10 على بويسونس 5 فوا هي 3 فوا 10 على بويسونس 5 مع 0,2 لا بلوتو 0,2 مع 3 فوا 10 على بويسونس 5 موان 0 موان 0 ونحسبو داكشي اللي غيخرج لينا. صافي متفقين؟ لا نوفيام دي شوز قالك باغ اكسبلوطاسيون نفس لو كونتكست غنخدمو بحاجه اخرى. دونك عطاونا هنا ال ان فونكسيون دو 1 سور ا، قالك حسب ليا لامدا. دونك شنو قلنا غنديرو؟ غنحطو حدانا لي كورب بثلاثه ونشوفوا لا ريلاسيون ما بيناتهم. دونك بغينا لامدا وهنا عندنا ال و 1 سور ا. دونك اش غنمشيو نديرو؟ غنمشيو نقلبوا على شي ريلاسيون ما بين ال و 1 سور ا و لامدا. فين هي اللي فيها ال و ا و لامدا؟ هذه فيها غير لامدا و ا ما فيهاش ال. هذه فيها ال و تيتا ما فيهاش ا، ولكن هذه فيها ال و ا و لامدا. دونك نحاولوا اننا نجبدوا ال en fonction de 1 sur a. دونك هنا on a lambda sur a égale L sur 2t. دونك هنا شنو بغينا؟ y اللي هي L. دونك بغينا L اللي عندنا L égale 2d lambda sur a ياك. دونك نفرقهم باش تعطينا هاد 1 sur a خارجة، تعطينا هي L égale 2d lambda fois 1 sur a. La droite linéaire, comment elle s'écrit?
هي L égale K fois 1 sur A. Donc par analogie اش كيبان لك هنا 1 sur A 1 sur A، هنا L وهنا L، شنو بقى؟ K كتساوي 2 D لامدا، ولا شنو باغا لامدا. دونك لامدا égale à K sur 2T. Et on fait l'application numérique ou كا كنحسبوها بلا ميم شوز. متفقين؟ لا ديزيام دي شوز هادي جو بونس با انها غتحط، باسكو نورمالمون هادي كاينه في الدرس الاخر ديال الميكانيك ديال لاطون، كاينه عند بيسي. اي بويسكو نقصوا لكم وحيدوا لكم 25% من البروغرام ديالكم، جو بونس با انها تكون، ولكن سا نوبيش نقولوها بيسكو حاطينها ديجا في لي ناسيونال. كيقول لك حسب ليا لينيرجي دان فوتون دو فوتون مثلا ديال هاد لوند لومينوز. كنعرفوا بان لينيرجي دان فوتون كتساوي هي اش لا كونستانت دو بلانك في سي سور لاندا، و سي سور لاندا راه هي لا فريكونس. صافي متفقين؟ دونك الا عاطينك لاندا كنحسبوا بهادي، عاطينك لا فريكونس كنحسبوا بهادي. صافي الا قال لك هنا لا فالور غتخرج لك بالجول، ولكن في لا كيسيون قال لك اون نيف اون الكتروفولت درتوها في النوكليير. دونك كنعرفوا بان 1 اف ايكال 1.6 fois 10 à la puissance moins 19 جول. دونك الا بغيت نحول من الجول لاف خاصني نقسم على 1.6 fois 10 à la puissance moins 19 جول. متفقين؟ نسمي هذه اكس غير باش تبقى عندكم، تولي هي E égale à X sur 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 تعطيني بالF. صافي اسبيرون تكونوا فهمتوا هاد الحاجه، اولا بلوتو اسبيرون تكونوا فهمتوا كلشي ان شاء الله. دونك قربنا نساليو. لا 11e des choses قال لك calculer l'indice de réfraction. نفهموا شنو هو indice de réfraction. l'indice de réfraction il dépend du milieu اللي باغيين حنا خدامين. مثلا هنا كان عندنا غيون، واحد لو غيون لومينو ولا واحد لوند لومينوز جايه كانت في واحد كانت في لير اولا كانت في لو فيد. تعتبروا بان لير لا فيتيس دو بروباغاسيون ديال لا لوميير في لير كتساوي تقريبا في لو فيد. هي نورمالمون ما كيتساواوش، ولكن هما كيحسبوهم كيتساوا. غادي يجي غادي يديفراكتا ولا غادي يديفراكتا في واحد لوطر ميليو اللي هو لو. اشنو غيطرى ليه؟ غادي يعوج واحد شويه بواحد لوند ان اوند دو ريفراكسيون اللي غنسميوها ار. دونك انا ما كيهمنيش هادشي. شنو اللي كيهمني هنا؟ واش لا فيتيس غتبقى نفسها من هنا لهنا، واش لا لونغور دوند غتبقى من هنا لهنا، واش لا فريكونس غتبقى من هنا لهنا. حنا كنعرفوا بان la vitesse dépend du milieu. Donc la vitesse elle va se différencier من هاد لو milieu donc هنا في لو فيد او لا فلير كنسميوها سي على حساب لا سيليريتي. دونك ردوا معايا البال، سي ديما ملي تسمعوا سي عرفوها كتدل على la vitesse de propagation de la lumière dans le vide ou bien dans l'air. صافي اللي كتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 متر par seconde. هنا فلو غنسميها في، كانت بترول نسميوها في، كان الويل نسميوها في. دونك نامبورط كاين الميليو نسميوها في، وبيان سور هنا راه كنكتبوا فيلو ولا في ار ولا في بلوتو الويل ايتترا. لا لونغور دوند elle dépend حتى هي بلو ميليو. دونك هنا ملي كنكونوا خدامين في لو فيد كنسميوها لاندا زيرو، خدامين في ان اوتر ميليو نسميوها لاندا. اما بالنسبه لا فريكونس هي الوحيده اللي كتبقى ثابته. علاش؟ حيت لا فريكونس elle dépend de la couleur du rayon ou bien elle dépend de l'onde diffractée ou bien de l'onde اللي حنا صيفطنا incidente. متفقين؟ دونك شنو غنستنتجو هنايا؟ ان حتى حاجه ما كلشي كيتبدل الا حاجه وحده اللي هي لا فريكونس. دونك في لاندا كلهم شانج. بالنسبه
بيان سور حتى لو طون اولا بيان لا دوري راه هي كتبدل من ميليو لميليو. اما بالنسبه لا فريكونس ديما حاولوا ان في اللومينوز سميوها بحال هكا ne change pas. علاش؟ parce qu'elle dépend du rayon. ne change pas. دونك هنا شنو خاصنا نحسبو؟ خاصنا نحسبو لانديس دو ريفراكسيون اللي كنسميوه ان. نمشيو نشوفو هنايا l'indice de réfraction كيساوي C sur V. صافي متفقين. C راه ne change pas. لا فيتاس V اللي كتكون لتحت هي اللي كتبدل من مليو لمليو اخر. متفقين. دونك هاد l'indice de réfraction elle dépend لهاد لو ميليو اولا بلوتو بهاد لا فيتاس. متفقين. C شنو كتساوي لينا؟ كنعرفوا بان سي. دونك قلنا بان سي شنو كتساوي؟ لا سيليريتي كتساوي لاندا فوا لا فريكونس. دونك سي شنو عندها لاندا زيرو، لا فريكونس نو. و في شنو عندها لاندا، لا فريكونس نو. دونك puisque la fréquence ne change pas donc elle est la même غنمشيو مع بعضياتها تبقى عندنا لاندا زيرو سور لاندا. متفقين. دونك جوج ديال لي ريلاسيون ديال لانديس دو ريفراكسيون ان ان كتساوي سي فوا سي سور في اي ان كتساوي لاندا زيرو ديال لو فيد او بيان دو لير سور لاندا. متفقين. لا دوزيام دي شوز هي قال لك كالكولي لا فالور دو لا لونغور دوند. دونك الا بغينا نحسبوا لا لونغور دوند بشي طريقه اخرى من غير اللي كنا كنحسبوا في لي زوند ميكانيك بروغريسيف، احنا شنو عندنا بان ان كتساوي لاندا زيرو سور لاندا. دونك الا بغيت لاندا من هنا شنو تعطيني؟ لاندا اطلع هادي الفوق ودي تهبط لتحت وغتبقى عندنا هي لاندا زيرو سور ان. نحسبوا بها ديريكتومون. صافي متفقين. كيجيو مثلا في السؤال الاول كيقول لك حسب لي لانديس دو ريفراكسيون كتحسبها بالسي سور في ومن موراها كيقول لك حسب لي لا لونغور دون ديجا داروها في واحد الناسيونال. دونك لا 13 دي شوز قال لك لو دومين دي زوند لومينوز. شنو هو لو دومين دي زوند لومينوز فيزيبل؟ كيقول لك حسب لي لا لونغور دوند في واحد لو ميليو بلوتو في واحد ديال واحد لابارتي ديال واحد الكور ديال واحد الحاجه اللي كندرسوا فيها. كيقول لك واش هاد لا لوميير اولا بلوتو هاد لوند لومينوز اسكي لي فيزيبل. دونك شنو كنديروا؟ كنحاولوا اننا نقارنوها، كنشوفوها واش محصوره ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر. الا كانت هاد لاندا اولا لا لونغور دوند اللي حسبنا محصوره ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر كنقولوا بانها راها elle appartient au domaine des ondes lumineuses visibles. Par contre داكشي الاخر ديال l'ultraviolet l'infrarouge ما عندكم ما ديروا به. donc soit elle appartient au domaine des ondes lumineuses visibles ou pas صافي. يا اما كتنتمي لهاد لو دومين دي زوند فيزيبل دي زوند لومينوز فيزيبل، سينو ما كتنتميش ليها. كانت محصوره ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر راه كتنتمي لهاد لو دومين، سينو ما كتنتميش ليها. صافي. اخر حاجه اللي هي نورمالمون كان خاصني ندير اول حاجه في الدرس ونسيتها. دونك كيقول لك شنو هي لا ناتور دو لا لوميير. دونك لي فيزيسيان اولا لي زوبتيسيان ملي داروا هاد التجربه باش يعرفوا شنو هي لا ناتور ديال لا لوميير، قلنا راه شدوا واحد لو غيون داروا معاه واحد لا فونط بغاو يشوفوا الشكل ديالو اولا كيفاش غادي خرج سو فورم دو نوند. دونك لا ناتور دو لا لوميير elle a un aspect ondulatoire اولا directement c'est une onde. donc elle a un aspect ondulatoire. soit كنقولوا elle a un aspect ondulatoire ولا نقولوا la lumière est une onde. صافي متفقين. دونك هنا حاولت انني نجمع لكم كاع لي كيسيون بوسيبل في لي زوند لومينوز
وهنا غادي يكون سالا لا بارتي ديال لي زوند. ان شاء الله في الفيديو الماجي غادي ندير لا كوريكسيون ديال دو ناسيونال، نحاول انني نخدم دي ناسيونال ديال البي سي وبيان ديال سيونس مات. ولا عندكم دي سوجيستيون بيان ما فاهمينش دي ما فهمتوش دي ناسيونال، قولهم ليا نحاول انني نصايبهم لكم في دي فيديو، بيان انني نصحهم معكم في واتساب وبيان فيسبوك ولا في لاباج فيسبوك. المهم باج فيسبوك اللي كنخدم بيها هي باك اكسلانس، راه حطيت لكم لو لين ديالها في ديسكريبشن. وغتلقاو ان شاء الله نتلقاو لهاد الوراق اللي كنكتب فيهم اون بليس، غتلقاو دي ريزومي ديالي خاصين بيا. دونك نتمنى انكم تفهمتوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.